تمسجن تسفازجي سلام طعنا باللي صوركم تملكتنا نزعل زحرنا يوم زيناتات بيزنس حيزة قريبة لخون مكتالكم عديمة فلما زيناتات بيزنس سبونسرز جبرنا على ملخاو بانك بس أيو ملك تقدما تقطعتنا نحن بس هذا قبر لها طولع لا تبرت خفلت تزخفلكم أي تأتون كلمنا لما عندنا يمودات أي كفلت مو صالم بس سرحنا لا سرحنا كفلت دقنا نخفل له حدش من قدم تلنا يو من بس كده حز لا تمرتها دحر حز كفلت تمارو نخفال بيت تمرت مخادن سلف محزن تريفو له تمارو ولدهم كيف لتو كبيت تمرت متراف أيك علن حدش تكنولوجيات توزفلت بانكم بس فتح يزمت يقوله قالوا تكفلت تمرتي عم بس فلما كنت حساب كفلت تمرتن بس يخفتوا بدحري أبجزهم يكون أبصرهم كينهم كفلت تمارو دقم بزي ولد دفنتو دقم كبيت تمرت تريفهم كمون تمرت انتزي هاليو شعن شعو بسلكم ملقتك بتوحم لا تكبر لو بدا أي لما عندكوا خلاندر كوي حشوتي حلف طلع ولا فترك ولد مسلكم سمر ركب كهلوم زقبر حدش ملاك كفلت تمرتن بس كبانكم بس كفلت تمرتي بانكم بس علم لخ بانكم بس محزع بيتهم لسبونسرنا علم لخاو بانكم بس أزينا نمسجن بزي منجستاو فلتو بشم ودابة محبرات نقدي زتايش زخونه يكون محبر تقبلنت كم زي بلو ايجنسين نقدي نسدد انتقراي فليتو مرهاو تسفاي أبز زعبازي توساق حيزولو كابي خلتشحن شمونتنا متمرد كساب كلتشحن 17 متمرد 88 هنصت ماخل عداقه محبرات ابي ملاء تግራይ كم زلوا تغليصم انتخونه غنا بسم هنصت ماخل عداقه محبرات توديوم افلطو هيبوم هنصتهم جميروم دو زبلو نغادو هنصتهم زازيموم نحبرسب غب غلغالوت كوبو خمس غبا ابي ايجنسي نغدن سددن تግራይ اتحاباري ماخل هنصت عداقه ايتكن فولد مريم اغنزيبوم 38 يزخنا مريت زرخاين تنترفا غنا مريت كيدو زلواين كافتن مريت زرخاون اب هنص زلواون الله امقله اب اخصم مايچاو هانيص ان تطقمتي زشاغاغراون الله زي كمدو تتحيزلو يخيد لايو بوانانت ግን አፍተና ሐዚ ድሕርቲ መምርሕ ሙጾ አፍተን ዘይጀመራ ከተማታት ተዘይከይኑ አፍተን ዘይጀመራ ከተማ حدث مريت وسيدن زلواون نافت سرعات لا هنصت كاتيان تطقمتي لافتلتو على العلامه نقعل كالايتن هنصت جميرن زلواون تولا هنيصن تطقما حرتسب كم حلالفا تخرت غيرنا تن اسجن افتن مستفت 2011 حديث تودا محارات او انه راح حلف زلافات لا طرنا نخد بزل እዩ ትትخرت حدشت موداو زي كون حزتن لوا اطانا غير كامخات عبزخون يخون كتما بزي منغستاو فقاد استفلاليا محبرات بمتياش نغادو غنزباو متخابن مودابن كم زي فقد ايتكنفا يزاربوم نيغدي زي فولطو وي كعا او زل كتما محدار ون زي فولطو زخون يخون بزعوا عداغا ماخل زغبر ناي مودا منقسقاس استخلكلو مخانو تخكل ون زي كونه كل حرتسون فليطو باغواو هو دز دليغن تممرح مسارات غير ممرح ون كلير سلازونه ممرح مسارات غيرو كستاناغد خمزلو ايك قلل دل معناتي زاغيد باستفلالي مخنياتات تنصتهم تجميرو استقارصو ماخلات عداغام اتي استوهابهم مريت بزغبا نستحازلهم علامه كوعلو كم زغبا زغلصم ايتخنفم طلبات حقاوت محبرات النغادو ترايو مس زملكتهم اكلات بمزراب مفتحي كم زناديلو دما ابريهم تعلامه خمتا زلنايا تمساسالن عقم دليتن زلو هنصا خينو زحشون انتم قدم حد تصاريحهم زلونا علم صقمات الله يوم هذه زحشفت ممرحون ناي ديزاينوس ناي قدرس ناي طعاموس ككاتت تغير يوصي زلو ስለዚህ እዚ መሰረት ገርና ኢና ንንቃሳቀስ ለና ታሕት ግን ከምቲ ዝተሃለው ሽሮ ምልክት ኣሎ ኣመቀለውን ኩሉ እዮም ኣፍተን ቅድሚ ሕዚ ተወዲበን ዝነበራ ኣለዉ እዮም እዚ ላፅሮና ኢና ንኸይድ ዘለና ብፍላይ ቁፅር ዘይመልኡ እንተኸይኖም መቐለ 600 ልዕሊኡን ይዝል ሰርቲፊኬት ሒዛ ላይ ፀንሐት እንተኸይና ولا سيرتيفيكيت حيزها تطنح تقطر اللي ملأت انتخينا وي حدش نقاداي بتحدش ممرحيات ودو وي كعمس كام أزولة تقطر زي ملأ ممرح مسارات تغيرو مرج اللي خنا له تمرت فترة اللي خنا تاتينا أنا ما تشاتنا نخيز لنا مالتي
ምህርት ዕዳጋ ጨንፈር መቐለ ዛጊድ ካብ ሓረስቶት ልዕሊ 1300 ኩንታል ሰሊጥ ከም ዝረኸበ ገሊጹ ምህርት ዕዳጋ ጨንፈር መቐለ ማእኸል ዕዳጋ ሸያጣይን ዓዳጋይን ዝራኸበሉ ዘመናዊ ዕዳጋ ከም ዝኾነ ዋና አካይድ ስራሕቲ ትካል ኣይተ ክብሮም ጸጋይ ተዛሪቦም ሓረስቶት ዘፍረይዎ ምህርቲ ግዘን ጉልበትን ብምቁጣብ ኣብ ቀረበኦም ዕዳጋ ዝረኽብሉ ማእኸል ከም ዝኾነን ኣብ ትግራይ ካብ መጋቢት 2017 ዓመተ ምህረት ስርሑ ከም ዝጀመረ ኣይተ ክብሮም ገሊጾም ሓረስታይ ትግራይ ምህርቱ ተወዳዳራይ ኮይኑ ናብ ዕዳጋ ከቕርብ ከም ዘለዎ ዝገለጹ ዋና አካይድ ስራሕ ምህርቲ ዕዳጋ ጨንፈር መቐለ ኣይተ ክብሮም ጸጋይ ካብ ዞባ ሰሜን ምዕራብ ትግራይን ማእኸልን ምህርቲ ሰሊጥ ይመጽእ ከም ዘሎን ዛጊድ ድማ ልዕሊ 1300 ኩንታል ሰሊጥ ከም ዝተቐበሉን ሓቢሮም እዚ ማእኸል ፍርያት ዕዳጋ ዝሐሸ ፍርያትን ሰደድን ዝርከበሉን ክሳብ ሕዚ ድማ ለኣኽትን መቕረብትን ተግባራዊ ስራሕቲ ጀሚሮም ከም ዘለው ኣብሪሆም ከም ጸብጻብ ሃፍታይ ባህረ ካብ ወጻኢ ናብ ዝሓዝናዮ ዜና ቢዝነስ እንትንሰገር ድማ ኣሜሪካን ቻይናን ኣብ መንጎን ዝካየድ ዘሎ ኩናት ንግዲ እናዓበየ ዝኸይድ ዘሎ እዋን ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ቻይና ሩኡይ ብልጫ ኣለዋ ኢሎም ሚኒስተር ፋይናንስ ኣሜሪካ ስኮት ቤሰንት ምስ ማዕኸን ዜና ሲኤንቢሲ ስካውት ቦክስ ኣብ ዝነበሮም ጸንሒት ንሕና ናብ ቻይና ሰደድ እንገብሮ ካብቲ ቻይና ናባና ተእትዎ ብ5 ዕጽፊ ይበልጽ ስለዚ ቻይና ኣብ ልዕሊ ኣሜሪካ ታሪፍ ምንባራ ንሕና እንኸስሮ የለን እቲ ኪሳራ ንዓኣቶም ኢሎም ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ 100 ሃገራት ዓለም ቀረጽ ምንባራ ስዒቡ ኣስታት 70 ሃገራት ክላዘባ ናብ ዋይት ሃውስ ከም ዝመጻ ዝሓበረ ሚኒስተር ፋይናንስ ኣሜሪካ ስኮት ቤሰንት ቻይና ግን ክሳብ መወዳእታ ከም እትቃለስ ብምሕባር ኣብ ልዕሊ ምህርትታት ኣሜሪካ ናይ 34 ሚእታዊ ቀረጽ ከም ዘንበረት እውን ኣፍሊጣ እያ ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ድማ ናይዚ መልሲ እቲ ቻይና ዘንበረቶ ቀረጽ እንተዘይገዲፋቶ ኣብ ልዕሊ ናብ ቻይና ዝኣትዉ ንብረታት እውን ካልእ 50 ሚእታዊ ቀረጽ ከም ዘቐምጡ ኣፍሊጦም ክቡራት ተመልከትና ነዝዕለት ዝሓረናዮም ዜናታት ቢዝነስ እዚኦም ነይሮም ንምክትታልኩም ኣዚና ነመስግን ምስ ዜናታት ቢዝነስ ሃፍቱ ገብሩ ሓቢረኩም ጸኒሐ ሕዚ ናብ መሳርሕተይ ተስፋ ዝገዓስበይ ክመልሰኩም ሰላም